عسلامة وصحة شربتكم. اليوم جيتكم فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا الناس الكل لاباس وبخير يا رب العالمين. الكلكم نعرفكم راكم غاتسين توا هكا في حلو العيد وكل شيء. دونك راني جبت لكم فكره جديده اللي هيك عبر الشوكولاته، طلبوها مني برشا من الناس. تبعوا الفيديو حتىش للاخر خاطر فيه بلوزيور استيوس كيفاش تجيكم الشوكولاته هكيكا تلمع، كيفاش تشد روحها، كيفاش ما تذوبناش، بافكار بسيطه. ان شاء الله الفيديو يعجبكم. ما تنسوش اللايكات نتاعكم، الجامات نتاعكم، لي كومونتير اللي يفرحوني برشا برشا ويشجعوني باش كل يوم نعمل لكم فيديو ان شاء الله بقدره ربي يكون عشنا. يلا ما نطولش عليكم، تعديو للمقادير ومشاهده طيبه للجميع. باهي تو كالعاده نتعديو المقادير. عندنا الشوكولاته نتاعنا اللي باش نذوبوها، تاخذوا شوكولا نوار ولا بلون. انا خذيت شوكولا بلون شوكولا نوار. جوست شنو نوريكم كيفاش الماء تحطوا ابين البول اللي باش تذوبوا فيها ولا الصحفه ولا حاجه، ما لازمهاش تمس الماء كي تحطوها. اوكي، وراهو اكبر عدو للشوكولاته هو الماء. يساوي باش تحطوا الماء ابين اللوطه ما يمسش في الصحفه بالشكل فابور. هذاك هو اللي يذوب لنا الشوكولاته. هذه استيوس. والاستيوس الثانيه لازمكم ديما تحركوا من بعد ما تذوب الشوكولاته تقعدوا تحركوا 5 مينوت لين تولي فيها اللمعه هذيك وتتحل الكاكاو اللي فيها وكل شيء، باش من بعد كيف تشيح ما تتعرقناش وما تذوبناش. هذه استيوس اخرى. ردوا بالكم اكبر واللي بول باش تحطوا فيهم تنشفوهم بالكدا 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 بالماء، من الماء تخليوش فيهم ولا قطره ماء. اوكي، دونك نمشي نذوب الشوكولاته نتاعي ونحطها على الكاس باش نذوبها. جوست شنو نكمل نقول لكم، عندي هنايا 200 غرام بوفريوه مرحيه مع شطر باكو بسكويت سايده. 200 غرام بوفريوه مرحيه مع شطر باكو بسكويت سايده. وكالعاده عندنا هنايا شويه فاكهه مهروشه ومرحيه، هذوما باش نزين بيهم. تنجموا نتوما تعوضوا البوفريوه ولا الفاكهه ولا حاجه بالكاكاويه ولا جرجلان، تنجموا تزينوا بالجرجلان بالكاكاويه كيف ما تحبوا انتوما. وعندي باش نخلط الحشوه نتاعي بالشحور. الشحور هذيك اللي قلت لكم عليه، كيلتين سكر عليهم كيلة ماء، تحطهم على الغاز يغلي. دوبا ما يغلي تحط لهم شطر القرصه معصوره، وبعدين تخلوه ربع ساعه وتطفيو عليه وتخلوه يبرد كومبليتمون. نستعملوه للحلويات التونسيه ولا الشوكولاته، اي عجينه يبدا بارد. اوكي، نحط الشوكولاته نتاعي ونرجع لكم. باهي لو طون اللي ذبت لنا الشوكولاته باش نعملوا 200 غرام بوفريوه اللي تنجموا تعوضوهم بالكاكاويه ولا بالجيجلان، معاهم البسكويت سايده شطر باكو بسكويت سايده مرحي. وتوا باش نبداو نعجنوها. بيان سور كي نعجنوها نتبعوا الشحور بشويه بشويه، ما لازمناش نحطوا كونتيتي كبيره نتاع الشحور، نسلكوه كيف عملنا العجينه نتاع اللوز العاديه. واللي يعني يحب يعملها بالعطرشيه ولا بالزهر ولا بالنسري، راهو تنجم تقرص فيت في، راهو ماكسيموم 3 ايام. ديما نقولكم تنجم تعملها مثلا انت باش تاكلها في نهارها ولا نتاع نهارين 3، كونتيتي صغيره تعمل بالعطرشيه تلمها، فما حتى مشكل. سينو تعملوا كونتيتي نتاع الشحور هذيا وتخبيوه كيف قلت لكم في الفريجيدير في الوصفه الاخرى، وكل مره تمدوا منه كيف عامله انا باش خاطر توا حلو العيد وكل شيء، دونك باش تستحقوا. كالعاده ما نعجنوش نلمو على خاطر نعرفوا زاده البوفريوه تخرج الزيت نتاعها. دوك نجمو نعملوا الكعابر نتاعنا ما عادش نزيدو، ساهلين ما فيهم حتى شيء وبنين على الاخر. ريحه البوفريوه ما نقولكمش كيفاش، حتى جربتها بالكاكاويه راهي جات باهيه وبنينه على الاخر. كاكاويه فيها مطعم بنين برشا راه.
نقعدو نخلطو هكايا. فوالا نشوفو اسكو تتكعبر لنا ولا لا. مازالت نزيدو دوبلاج. طلعنا البسكويت يشرب. نورمالمون يكفي سي بون. فوالا ولات تتشكل لنا. دونك باش نعملو الكعيبرات نتاعنا انا نعملهم ماكسيموم الوزن نتاعهم، انا نقيسهم خاطر بالميزان ماكسيموم، خاطرهم باش يجاونا طحفونين. كبرهم يعني 70. كيف تعمل انت البودا نتاعك وتقيس تقص 70 يعني 13 غرام يجاونا الكلهم قد. والا تعمل انت هكا ما عندكش ميزان، تعمل البودا نتاعك هكا تقيس 70 وتقص. اوكي يلا نكعبرهم ونرجع لكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. باهي هكايا توا كملت. انا حضرت لي زانغريديون نتاعي. هذيا شوكولاته ذوبتها وحطيتها في صحفه اخرى وقعدت نحرك فيها 5 مينوت. اخزروا لها، لا زدتها لا زيت لا زبده لا حتى شيء، بدون اي اضافات. تحركوها 5 مينوت تطلع لكم هكا اللمعه نتاعها وتقعد لكم هكايا. شوفوا محلاها. على فكره لازمكم ديما تشريو شوكولا دو كوفرتور، سي با نيمبورط شوكولا راهي تذوب وتتكسر الكاكاوات نتاعها. لازم تبدا فيها نسبه كبيره من بور دو كاكاوات. بون هذيا شوكولا بلون برشا يقولوا تتكعبر لنا، نو تبدلها من الماعون اللي انت ذوبتوا فيها وتقعد تحرك فيها 5 مينوت. اخزر لها زيده محلاها. لا تزيدها لا زيت لا زبده لا حتى شيء. راهو الزيت من بعد كي تشيح لكم الشوكولاته ما تجمدش بالكدا، تقعد ديما عارقه وديما محلوله. درا كيفاش هذيا ترجع لعادتها يعني ترجع جامده باهيه. وردوا بالكم تحطوا ليها الشوكولا في الكونجيلاتور باش تبردوها. ديما كي تحبوا مزروبين تبردوها، تخليوها تبرد عاديه مزروبين تحطوها في الفريغو الفوق. هذوما ديزاستيوس. كي تنحي الصحفه من فوق البان ماغي تمسحها من اللوطه قبل ما تبدل في الصحفه الاخرى باش ما يقطرلكش فيها الماء، على خاطر الماء راهو عدو الشوكولاته. هاني قلت لكم اخسروا ديما تحرك ديما تحرك ريتك اللمعه تخرج وكل يعني اخسر تجيكم يعني كعابر مزيانين. ديما الشوكولاته نتاعنا لازمكم ديما تحركها. باهي هذوما الكعبر نتاعي كملت انا كعبرتهم. باهي كيفاش نعملوها نحنا جوست على حراف بالفاكهه كهو. دونك باش هكا نبرمو هكايا لقيتو كيفاش نعملوها كريستيوانيه. نخدموها شويه ندخلها هكايا نغطسها الشوكولاته. من بعد نحاول نسقطرها مليح مليح حتى باش تنظف. تسقطر مليح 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 مليح. لازمها بصعبات. فوالا باغ اكزومبل انا باش نحطها باغ اكزومبل هنايا هكايا. منعرفش كان الفيديو واضح ولا لا. باش ناخذ هكا نعمل كل جناب. شوف كالعاده ديما نقول لكم انا نعطيكم افكار ونعطيكم لي زاستوس ونعطيكم لي ميثود دو ترافاي وانتوما لكم الاختيار في التزيين. انا جيست باش نخليها من فوق باينه الشوكولا ومن الجناب باش نغطيها هكايا بشويه. نجمو تعملوها بالكاكاويه كيف ما قلت لكم ولا بالجلجلال. ايتوها تخليوها تشد روحها شويه ومن بعد تخرجوهاش تو تسويت سينو باش تفسد لكم. نحاول الماكسيموم نغطيها بكلها باش تجيني كعبه مزيانه. من بعد ديما نقولكم راه الباتسوري لازمو وسع بال. فوالا خلي هذيك ترتاح على روحها تشد روحها شويه وبعدين نخرجها
نعمل لكم كعبة أخرى مثلا باش تخليوها نقولوا هكية مكعبة، خليوها مكعبة باش نلفوها كلها. حاولوا نسقطوها بكدا بكدا بالشوكولاتة بار اكزومبل ونلفوها في اللوز. في اللوز ديجا باش نعملها هكا، نلفها كلها ديجا باش نغطيها كلها. هنا وهذيا نخرجوها سوغ بلاص من بلاصتها، نخليوها يشتوقات خاطر سا سي ريان، ليسونسيال نلفوها مليح مليح. فوالا وهذه كعبتنا كملت. هذيك علاش نقولكم اعملوا كعبات صغار، على خاطر من بعد راكم كي تلفوها ريتوها قداش تكبر الكعبه. فوالا ديما عندنا يا ساشي كرشينا يا بابي كويسون يا حاجه هكايا باش نخليو الشوكولاته نتاعنا تشيح في قلعه. ديما نحنا هكا نتحكموا فيه في من بين يدينا. فوالا نعملوا كعبه اخرى بالفستق، نبرموها هكا استوانيه. فوالا شوكولاتتنا البيضاء ريتوها، وديما تقعد في الطوع نتاعنا، ديما تخدمها ليسونسيال، تخدم الشوكولاته نتاعك، لا تزيدها حتى شيء كيف ما نقول لكم. وتبعوني وصدقوني تو تشوفوا تجيكم شوكولا وكعابر مزيانين وبنين يشيخوا عليهم كالعاده الصغار والكبار. وهذوما ديجا يبيعوهم غاليين سورتو لي بالفاكهه. دونك نحنا ناخذوا حتى 50 غرام 50 غرام، والا مش لازم ناخذوا لا اله محمد رسول الله، ناخذوا الكاكاويه. فوالا حطيتها معوجة باش نستويها. فوالا اذا حطيتوها معوجة وغلطتوا تستعملوا الكوردون، وديما انتوما تتحكموا في الكعبة نتاعكم. فوالا دونك انا باش نعمل لها هكايا ونستويها باش تجي. فوالا كي الاخرى نخليوها تشد روحها وبعد نخرجوها. وكاين تحبوا بار اكزومبل تعملوهم سامبل، يعني تحطوهم في تنوريكم تخليهم كعبات سامبل، ما مش لازم لا تزينوها لا بالفاكهه لا بحد شيء. جست ركز على الفينيسيون. حب يطلعوا لي كعبات شوكولاته نتاعي كعبات مزيانين، ما نكذبش عليكم انا نحب نركز كان على الفينيسيون. بار اكزومبل ديما نحرك شوكولاتي قبل ما نحط فيها. باش زيد فما شكون اللي يذوبها في الميكرووند. الميكرووند راهي اصعب شويه، علاش خاطر لازم كل 3 سكوند تخرجها سكوندة وتخرجها وتقعد تحرك فيها، ترجعها وتخرج تحرك ترجع وتخرج تحرك كل 2-3 سكوندة، وبعدين يعني لين تذوب تخرجها كومبليتمون. باهي يعني على الباماغي اسهل وخير بالنسبه لي انا، خاطر لازمك تقعد ليه يبيع. وعلى الباماغي زاده لا ميم شوز، راه ما تخليهيش وتمشي تذوب وحدها، ليه تقعد تحرك فيها شاك فوا تحركها تكمل تذوب. واللي يحبوا يخليوها هكايا سي با كراف، نخليوها هكايا شوكولا هكا هاو. فوالا جوست تستعملوا الكوردون باش تهبطوها وتجيكم كعبه. فوالا نغطيو هكا وتجيكم كعبه مزيانه. فوالا جوست انا باش نعمل هكايا باش نغطي بعد عليها هكا الكوردون تغطي. فوالا تاع كلها تهبط وتذوب نورمال، تشيح نورمال. اوكي فوالا
نعرفش انا عطيتكم توا 4 موديل. زيدا نجمو نعملوها نوار غتسا هكايا. شوكولا راهي هديه، حتى كان مثلا عملته بزيت، انا عملت بزيت خاطر عندي خدمه اخرى باش نخدمها بها. حتى كان عملت بزيت وقعدت لك مش مشكل، تغطيها وتخبيها وتعاود تذوبها مره اخرى، تلقاها مخدومه ديجا وكل شيء. تذوبها مره اخرى في الباماري سور باماري. فوالا تخليهم هكيكا كيف ما تحبوا. نعرفش ان شاء الله تكون الفكره وصلت لكم. انا توا نكمل الكعبات نتاعي ونرجع لكم باش نطولش عليكم. نوريكم الشوكولاته نتاعنا الكعب كيفاش جاو مزيانه ومحلاهم مفيانهم. لازمهم شويه بساعه بال مي اعذروا لهم، يعطيو منظر مزيان برشا. اعذروا لهم وتنجموا يعني تعملوهم في وقت قصير، مي لازمهم شويه بساعه بال. دونك ان شاء الله فيديو اليوم عجبكم. انا شخت عليهم، عملت عليهم جو كملتهم. ان شاء الله الفيديو عجبكم وان شاء الله ديما نلقاكم بخير يا ربي، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش الابوني نتاعكم، اللايك، الجيمات نتاعكم، بارطاجيو الفيديو الماكسيموم، تستفادوا وتفيدوا صحابكم وحبايبكم. ان شاء الله نتقابلوا في فيديو جديد، وان شاء الله نحاول من هوني لاخر نهار في رمضان كان هاش نبغي نهبط لكم كل يوم فيديو باش تحاولوا تكملوا الحلو العيد نتاعكم. ان شاء الله افكاري يعجبوكم ونحاول نسهل عليكم ونعطيكم لي زاستيس الكل. ومرحبا بالناس الكل اللي يتفرجوا فيا. كالعاده نحبكم برشا، بوسه كبيره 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 كبيره، ونتقابلوا في فيديو جديد. باي باي، بسلامه.